واحد التحية وواحد السلام عليكم. بالنسبة لهذا الموضوع اللي غنهضر عليه دابا خاص بالسائقين المهنيين، الشيافر ديال poids lourd او الشيافر ديال الكيران بصفة خاصه. انا شفت واحد الاعلان بانه l'ANAPEC، بان فرنسا طالبه الشيافر ديال الكيران عن طريق l'ANAPEC، ومشيت انا شفت طالبه شيافر ديال poids lourd، ومشيت ديت ال dossier ديالي، قديتو، مسائل ديالي ديتها كامله، مشيت دفعت لهم، قالوا لي لا، راه طالبين شيافر ديال الكيران. صافي، قلت له لا، انا ما déjà انا عندي permis ال car ولكن ما عنديش بطاقة مهنيه، اللي هي الشرط وتكون عندك بطاقة مهنية وتكون عندك شهادة العمل، وانا déjà عندي شواهد العمل ديال الرموك وعندي بطاقة مهنية ديال الرموك. قلت لهم لا، انا ما بغيتش. قلت لهم لا، انا ما بغيتش ال car، انا ما بغي صافي، حيت اصلا ما كتوفرش في الشروط ديالهم. وهذا النداء هذا يعني كنوجهوا الاخوان اللي عندهم رغبة في الهجرة والخدمة في اوروبا وبالاخص في فرنسا، بان هاد l'offre هذا راه كاين دابا حاليا في شهر 6، اليوم 8 في شهر 6. راه ما بقاش فيه بزاف، واقيلا بقات فيها يومين وانا يلاه كي سمعتو. سيروا توكلوا على الله وربي ما يخيبكمش، الله يسهل الامور، الله ييسر لكم يا ربي، والله يسهل على الجميع ان شاء الله باذن الله. ومن هنا كنبغي نوجه النداء الاخوان اللي ساق هكا الخبار شي offre بحال هذا عن طريق l'ANAPEC او يعني كمساعده من هذا، يتواصل مع اخوان ديالو، يدير اعلان، يدخل ال groupe ديال الشيافر، يقول لهم راه هاد ال site ولا ها الايميل ديال هادو ولا هاد الشركة ولا عن طريق l'ANAPEC ولا كذا كذا، ويدفعوا الاخوان. بزاف ديال الاخوان اللي باغيين يهاجروا لاوروبا، اللي باغيين يخدموا تما، يعني حيت البلاد عندنا راه ما عطاتش لكل شيء، داكشي علاش ربما الرزق ديال هذوك الناس يكون تما. وكاينين الناس اللي اصلا ما عندهمش رغبة في الهجرة لاوروبا. انا بالنسبة ليا ما عنديش شي رغبة قوية بالنسبة لاوروبا، ما بحال ما داخلاش ديال الراس بزاف، ولكن كتبقى يعني شي بالنسبة ليا شيء عادي، يعني ماشي حلم ولكن بالنسبة ليا شيء عادي، يعني غير خدمة وصافي. والله يسهل على الجميع يا ربي، والله يجيب التيسير. ولكن ملي كنقولوا اوروبا ما كنقولوش غنمشيو حارقين، كنقولوا غتمشي بوراق ديالك، غتمشي ب contrat، غتجي contrat من عند شركة على برا. وكل الشكر وكل الشكر للناس اللي كيفكروا فينا حنايا، بحال مثلا انا طلعت في هذا ال live مع واحد السيدة كيقولوا لها صفاء، هي من تماره، وهاد السيدة كدير عمل خيري، كتساعد المرضى وداكشي. دخلت عندها، انا قلت لها انا vraiment محتاجه، ولكن الحمد لله يعني دابا انا قادرة نخدم على راسي، عندي بزاف الادوية وتحاليل وغاليين وعندي l'IRM، انا حاليا عندي l'IRM. ومع ذلك قلت لها انا اللي بغيت منك هو انهم متبعينك ناس كيعيشوا في اوروبا وداك الشيء، انه بلي لقى شي فرصة عمل للسائقين المهنيين، انا هضرت على السائقين المهنيين، ياتينا بها، الله يجازيه بخير، يحلوا لنا البيبان وعادي جدا. وغير مرات خويا، انا تندير فيديوهات مقطعين وغنجمعهم، غير مرات خويا شافت l'offre في سميتو في التيك توك وصيفطاتو ليا. يقدر يكون كذوب، يقدر يكون صح، ولكن ملي الاخت صفاء طلعت معاهم وقالوا لي بان هاد l'offre بصح كاين، مشيت على الله وصدقت بصح كاين، معلقين عندهم تما. يعني الواحد ديما يتسجل في ال site ديال l'ANAPEC ويسول.